السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. كيما راكم تشوفوا اليوم راح نديروا ان شاء الله لا كريم غلاسي، راح نخدموه بلا كريم ايباس، لا كريم فريش ايباس اللي كنا خدمناها في الفيديوهات السابقه. ان شاء الله راح نحط لكم في صندوق الوصف الرابط تاع الوصفه، ان شاء الله تكونوا شفتوها. اللي ما شافهاش راح نخلي له رابط الوصفه. عندنا هنا كي خدمتها طلعت لا كريم فريش تاعي، حطيتها مباشره في المجمد كيما راكم تشوفوا، خليتها جمدت مليح. شوفوا القوام تاعها راهي جامده. انا كنت غير خدمتها حطيتها في المجمد. وعندنا سكر غلاس، عندنا شويه لافاني. بون دوك انايا نروح قبالة نوزنها خاطر ما كنتش وزنتها باش نعطيكم القيس سوا في صندوق الوصف. كي وزنتها لقيتها 380 غرام. عندي 25 غرام سكر ناعم. بون لو سكر غلاس تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. وعندي 10 غرامات فاني. نجيب نضربها مليح. قلنا دائما كي نجيو نطلعو كاشونتيي لازم الفوي والبول يكون بارد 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 باش تنجح لنا. بون انا كسرتها برك شويه. دوكا نزيد لها نحط لو سكر غلاس نحطو كامل. قلت لكم درت 25 غرام، مي تقدروا تزيدوا نتوما الا حبيتوا. واني دايره تاني 10 غرامات فاني. نحط كامل لا كونتيتي اللي عندي ونعاود نضربهم مليح دوكا حتى يتجانسوا. وحتى نتحصلوا على خليط يكون متجانس، يكون دوك تشوفوا يكون شغل كريمي كما راكم تشوفوا هكذا. في هذا الاثناء راح نزيد شوكولا تارتيني. انا خليتها في الفريجيدير حتى نجي نستعملها باش نجبدها. شوفوا القوام اللي تحصلنا عليه، لازم تحصلوا على القوام هذا. نروح نجيب شوكولا تاعي، استعملت انا هذه، نتوما ديروا اي شوكولا تارتيني تكون عندكم. ندير 2 مغارف كبار. بالعاني خليتها في الفريجيدير باه ما تسيليش. تعرفوا الشوكولا غير تخرج مع السخانه هذه غير نخرجوها الفريجيدير تسيل. وانا ماذا بيا تكون شاده روحها باش تمد لي منظر شباب لا كريم تاعي. بون دوك كي نضربها وتفهموا كيفاه واش نحب نقول. ديت 2 مغارف وانا حسب الرغبه تاني، كاين اللي يحب حاجه حلوه كاين اللي لا. انا ديت 2 جاتني سوا. دوك نعاود نجيب نضربها شويه بالباتور، ضربها مليح حتى وين تفتح لي هذيك الشوكولا كما راكم تشوفوا. الوصفه هذه هايله، حصريه من ورشتي كما يقولوا، من وصفاتي الحصريه، ولا اكتشفتها بالصدفه يعني ما نكذبش عليكم. مي عطاتني نتيجه روعه، بنين بزاف وساهل. شوف النتيجه تحصلنا عليها. عاملك هذا هكذا قلت لكم راني حابه يخرج لك ما يخرجليش هكا. لو كان درت الشوكولا السايله حيت اللون يجيني موحد، وانا حبيت يجيني هكذا شغل مشتي كما راكم تشوفوا. دوك نجيب باطا، نجيبو هكا علبه تكون تاع بلاستيك باش ندخلوها المجمد. انا في الحق كنت خدمتها في الليل هاد لا كريم، خليته حتى غدا من داك الصباح. غير طلعت لا كريم فريش خدمتها ثاني في الليل. واش نتا كنت عيانه ما حبش يديني القاد، كل درتها في المجمد غير جمدت خدمتها وحطيتها في كونجيلاتور. كان نغلقها مليح ونحطها في المجمد حتى الغدوه نشوفوا كي تجمد. بون هنايا بات لي ليله كي نوض الصباح طليت عليها لقيتها شاده روحها. وهذا لا كريم ماشي من النوع اللي عاودو نضربوه كامل او واجد تقضي قبل تجبدي تبداي تاكلي فيه. شوفوا القوام تاعو رائع، وشوفوا كيف جانا شباب. شكلنا هنا ورده. دوك ما بقانا غير نشوفوا في صحن تقديم ولا في نقول صحن تقديم. كنا نديرو في اون فيغين خرجت كونتيتي صغيره. والوصفه هذه تاني مليحه اللي محبين يسمانو. سورتو زدهم شويه مكسرات من الفوق. كنداومي عليها كل يوم ديري هكا شويه راح تسماني سير. انا استعملت هذه رفت بها واش علي بكات مكسره شويه مي لا استعملت بها ما لقيتش. شوفوا القوام تاعو وبنين بزاف، بنينه بزاف هاد لا غوسيت. على الاقل خدمناها في الدار من الأ للزد. ما بقى لي غير نقول لكم على بقاو على خير والسلام ختام. ما تنساوش جمع الفيديو وبقاو على خير.